يا من حمارها واقف بتأدبي، فالخير كل الخير في حب النبي. يا من حمارها واقف بتأدبي، فالخير كل الخير في حب النبي. ودع السواه في حبه متأدبا، فسعادة الدارين للمتأدب. الغير يحجب عنك نور جماله، وجماله عن أهله لا يحجى به. وللناس فيما يعشقون مذاهب شتى، ولكن حب أحمد مذهبي. بتأدبي فالخير